وبركاته. ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا على خير. خوتي العزاز، اليوم ما فيها لا nominé لا كاين nominé واحد اليوم، بن قصديره. اليوم راح نشوفوا فيديو تاع بن قصديره، nominé هذا خوتي خيرته انا. غدوه ان شاء الله ولا دوكا في اخر الفيديو اعطونا اراءكم في التعليقات، شكون اللي نقدروا نديروه nominé الغدوه. والحكاية ال 500 ما نسيتهاش، والله ماني ناساها، راني juste بركة نمشي مع الاحداث، parce que الاحداث اليوم اللي لازم نتكلموا عليها ولازم تعرفوني انا، هو امر سياسي بصح شوفوني كيفاش راح ندخل له انا، شوفوا كيف راح نريدو انا، هو سياسي بصح نريدو. يا خويا احنا نفتخر، احنا جزائريين ونحبوا البلاد، وكتعود حاجة شابه في البلاد يا اصحاب يا العملاء، تعود حاجة في البلاد شابه لازم نتمناها، غار جبيلات لازم نتمنوه. لكن انت جزائري وتحب الجزائر، نهار كامل انتقادات انتقادات انتقادات، كي تعود حاجة شابه في بلادي نتكلم عليها. هذا هو الجزائري وهذا هو الوطني، مش الوطني غير كل يوم يضرب يضرب يضرب، كي تعود حاجة شابه hop يغطاها ولا يكفراها. غار جبيلات تحياتي، والله لا تحياتي، شرف كبير شرف كبير. بس راح ندخلكم في غار جبيلات، ولا راح ندخل في غار جبيلات والرئيس عبد المجيد تبون يقصف بن قصديره واتباعه العملاء تاعو تاع اوروبا دي. شوف بن قصديره شكون؟ بن زديره، سعيد بن زديره شكون هو؟ شكون سعيد بن زديره؟ سعيد بن زديره عميل، الناس الكل تعرفوا عميل، راكم فاهمين؟ يعني سعيد بن زديره من يدفع اكثر او راهو معاه. راح نسقسيكم سؤال، كيفاش سعيد بن زديره يطاكي ويتهجم على رئيس الجمهورية ولا عمره في حياته هدر ولا تكلم على وزير الرياضة؟ ثم يتهجم على رئيس الجمهورية ما يقدرش يتهجم على وزير الرياضة. شوف انا ما نهضروا بالادلة، احنا ما نهضروش باش نهضروا. راح نسمعكم مثال بسيط، يوم حافظ دراجي ووليد صادي وروراوة جندوا العامل بن زديره. اسمعوا هنا. من المفروض من 2018 الان عنده انجاز واحد اللي هو كاس افريقيا، وتكلمت بالامس قلت انه انجاز 2019 بصراحة لا يعود الفضل بلماضي وحده، هو حط اللمسة الاخيرة، يعود الفضل للمدربين اللي قبله اللي خدموا حضروا فريق وجدوه وجدوه وجدوه، هو جا لقاها طايبه حط فوقها كيما هذاك التركي هذاك اللي يدير هكذا الفرماج ديالو هكذا ويمد لك. هنا كي سعيد بن زديره اصبح من سياسي ولا رياضي ولا يفهم في البلوطه ولا يفهم في البلوطه. هنا تشيبا خدامه، هنا ولا وش يدير؟ ولا ينقص من كأس افريقيا ويتهجم على رؤساء الاتحادية قبل ما يجي وليد صادي، هذه قبل ما يجي ويتهجم على رؤساء الاتحادية. Exemple هنا وش تكلم؟ Non ما نجيوش لهادي. من ابو ظبي من الامارات، هو خدام عند الامارات. يتكلم هنا عرفوا قصته. شرف الدين عمار يعطوا له اوامر انه ما يعصيش اوامر لقجع. OK. يجي بعده زفزاف الذي يأتمر باوامر زطشي وبلماضي. وش يقول لقجع؟ طبق الاوامر. اذا هادو اللي كانوا وش يقول زطشي؟ يطبق الاوامر. هذوما يخدموا عند لقجع، وحنا بصح jamais سمعنا ثلاث رؤساء الاتحاديين في ثلاثة صوتوا اللقجع، في ثلاثة ما صوتوش اللقجع. ويوم سمع بن زديره باللي وليد صادي صوت لقجع عادي جدا، عادي في اطار كرة القدم، في اطار الرياضة. وصادي وش قدر يدير مع لقجع؟ قول لي برك وش قدر يدير. وراها يخرج شكون؟ يخرج عبدو سمار. نهار كانت ما بين الجزائر وفرنسا، كانت ما jusqu'à maintenant je pense pas كانت مناوشات ما يتفاهموش. خرجوا واحد la liste تاع اشخاص مهمين في الجزائر وش الاملاك اللي عندهم، ومن بين الاشخاص هذم كان منهم وليد صادي. جبدوا له الشركة تاعو، جبدوا له l'appartement تاعو، الشقة تاعو في باري، جبدوا له الاملاك تاعو. كي جبدوا له الاملاك تاعو شكون يخرج؟ يخرج بن زديره. شو اسمع واش يقول لك الشيخ بن زديره على الخبر هذا. سان دوني اللي هنا معروفة في باريس، اللي هو حي تقريبا حي شعبي سان دوني، وهذه الشقة باسم عائلة صادي، شاريها في بيو، شاريها في 2011، يعني قبل ما يكون رئيس اتحادية كرة قدم وقبل ما يكون وزير الرياضة وقبل ما يكون مسؤول. وشاريها بويو لانه تاجر، اول تاجر grossiste يعني معروف في سطيف، اللي هو صادي او سعدي والد وزير الرياضة الحالي. وانا اتكلم، لا ادافع على احد، اتكلم على حقائق. وليد صادي عنده شقه في سان دوني من 2011، وهي شقه عائلية باسم العائله، باسم بويو، ممكن كاتبينها باسمه والله اعلم، لكن باسم عائلة صادي في سان دوني. سمعت واش قاعد يقول لكم؟ قاعد يقول لكم خرج يدافع على وليد صادي، على الاملاك تاع وليد صادي والشقه. نزيد ن confirmer لك بن زديره، الشقة مكتوبة باسم وليد صادي. وقتاش شراها الشقه؟ طلع كي كان 2010، 2010 كي تكاليفينا المونديال. وعلاك حكيت لكم البارح على les primes اللي داوهم كي تكاليفينا المونديال تاع 2010 و2014. نتحدى مدام سليمه، نتحداها تجبد لنا الارشيف تاع les primes اللي داوهم. وكي نقول لك انا وليد صادي دا ملايير، مش ملايين، ملايير داهم، d'accord؟ شوفوا الارشيف وكاين الناس هي مازالت حيه، والناس مازالت شاهده، والناس هي عارفه شكون يسرق وشكون يدا وشكون ما دار. يخرج هذا الخائن هذا يهدر على وليد صادي في ال football. تهجم على بالماضي، تهجم على ثلاثة رؤساء الاتحادية، ضرب مع بالماضي، دافع على الدراجي، يعطاكي رئيس الجمهورية. أنا الشيء اللب تاع الفيديو وش هو؟ يعني كيفاش رئيس الجمهورية تاعنا يتهجم عليه خائن وعامل اللي يتعامل مع وزير الرياضة تاعنا؟ سبحان الله. وصديق بوزناد هو l'intermédiaire، هو نادر بوزناد. نادر بوزناد اللي يتكلم معاه بزاف ويعطيه المعلومات هو نادر بوزناد. معليش نروحوا لفيديو اخر دركا، فيديو الشباب دركا اللي درت لك عليه. اسمعوا، اسمعوا رئيس الجمهوريه، اسمع. انا شفت التصريحات تاع الزعيم الراحل، الله يرحمه، الله وطيب ثراه، سي بومدين، لما يتكلم على garage ميلات يتكلم هو يتنهد، يعني باغي يدير وما خلاوهش ولا ما ساعدوش باش يدير. يرتاح دروك سي بومدين رحمه الله. قال له ارتاح السي بومدين رحمك الله، ربي يرحمه ان شاء الله الزعيم الراحل هواري بومدين. غار جبيلات. اروح نسمعوك ترى بن زديره، واش كنت تقول؟ واذا كان قدرنا في جونفي ندشنوا السكك الحديدية صح 100% من تندوف البشار، اقسم بالله العلي العظيم، اقسم بالله العلي العظيم ثلاث مرات غير نقعد نمجد فيك يا تبون شهر كامل، جونفي كامل او فيفري، وانا يا سي تبون اسمح لي، يا سي تبون اسمح لي، يا سي تبون اسمح لي، حتى نريفيج. نوعدك وعد غير نبجلك ونقدسك شهر كامل وناس اخرى ربي يعبد فيك. شفتي كلمة تقديس من خرجت من عندهم. احنا ما نقدسوش احنا، وما نطلبوش الناس تقدس. احنا تخرج تتكلم كشجاع كرجل، تتكلم على نجاحات تاع الدولة تاعنا، عادي جدا. هي بلادك هذه ولا بلاد ولا بلاد جيرانك، بلادنا نفتخروا بها كي يديروا مشروع شباب، نفتخروا بها، d'accord؟ نفتخروا بالمشروع تاع غار جبيلات، افتخر به كجزائري انا، وتحياتي للدولة الجزائرية تاعنا. مشروع رائع جدا، رائع جدا. نكذب عليكم اليوم ما نديرش رياضة، اليوم ندير سياسة. اليوم مشروع عجبني انا كي شفت بعينيا وشفت واش صرا وشفت وتبعت ومن لحمي يشوك، bien sûr نخرج ونتمن هذا المشروع الشباب، ونشكر الدولة الجزائرية على هذا المشروع اللي راح نستفادوا منه مستقبلا للأجيال. بالكش ما نستفدوش منه في اللحظة هذه، بس نستفدوا منه الأجيال القادمة. هاك فاهم؟ يعني تخرج تقول له انت اقسم بالله كنت دير او داروا المشروع، اخرج ترى قدس، هاي يخرج شهر كامل وانت تقدس درك، ولا تقدس غير وليد صادي parce que يعطيك العملة، يعطيوك تشيبا. احنا ماناش عملاء، احنا ماناش خونه، احنا ما نخدموا حتى بشر، احنا نخدموا لبلادنا. احنا كي تعود حاجة فاسدة في بلادنا نتكلموا عليها، وكي تعود حاجة شابه نخرجوا نتمناها كجزائريين اللي نحبوا البلاد، d'accord؟ اليوم نتكلم على غار جبيلات، اقسم بالله يا خوتي نحلف لكم اني في الرياضة وكون ندخل للسياسة، اني نحي لكم الكاسكيطه والتريك ودا بال costume، اقسم بالله العلي العظيم يا شفتوهم العملاء دمه غير نهبطهم à genoux كل واحد بواحد، واحد بواحد في اوروبا. انا كنت ندخل للسياسة العملاء دم نهبطهم à genoux كل واحد بواحد. الله غالب، حاب نقعد غير في الرياضة، انا نحب نقعد غير في الرياضة انا، parce que نحب الرياضة برك هذه، نحب ال sport، وال sport في بلادي معفن. ان شاء الله رئيس جمهورية كيما. شفتي للمشروع وفرحتينا بالمشروع تاع غار جبيلات، تفرحنا بالرياضة في الجزائر. هذا الانسان الخائن، هذا الانسان العميل اللي عمره ما حكى على البلوطه، خرج انا واحد من الناس تهجم عليا واتهمني اني خديت اموال، d'accord، اتهمني انا وصحابي انه خدينا اموال، والحمد لله هو يعرفني وانا نعرفه، وكانت عندي مكالمة معاه تليفونيه وبهدلته والتسجيل وكاين، d'accord. هذا الانسان ما يعرفنيش يجي يتهجم عليا. من عند شكون يتهجم عليا؟ من عند العصابة الرياضية اللي عطاوهم ملف، قالوا له هشام شنوا حاسي فلان فلان، الناس اللي ما تخدم لهمش، الناس اللي تحب البلاد وتحب مشروع رياضي. هذا خرج يتهجم، انت عميل خائن كيما تخرج تهجم عليا وتتهمني باخذ اموال. هاي دارت الدنيا. صادي تاعك اللي دافع عليه، وش دار في الرياضة في الجزائر؟ وش دار صادي تاعك مع لقجه؟ اخرج واهدر كان تحب البلاد، تحب البلاد. هيا قلنا صادي وش دار؟ هاي يا سيدي احنا كنا contre صادي، معليش كنا نخدموا كما تقولوا انتم ايادي واحدة اخرى. ها انا مازلنا احنا، انا مازلنا هنا. هاعطيني يا صادي وش دار؟ هيا ترى واحد الخائن، هاعطيني صادي تاعك وش دار؟ قول لي ترى صاد نهار كم انتم تتاكيو في الدولة، تتاكيو في الدولة، تتاكيو، تعرفوا غير تتاكيو برك. كي عاد مشروع شباب خرجتوا ساكتين الكل. كاع نحكي عليكم كاع انتم سرتوني في فرنسا، انا نحكي لكم كاع نهار كامل انتم الدولة تجيبوا لنا في الغرقه، تجيبوا لنا في واحد ما تصب عليه الشتاء، تجيبوا لنا في البرارك، بصح غير جبيلات ما قدرتوش تهضروا عليه، ما قدرتوش تمنوه. هنا يبان العامل وهنا يبان يحب البلاد. طيب احنا نحبوا البلاد، احنا كي قلنا صادي ما يصلحش محبة للجزائر احنا، d'accord. احنا رانا نقولوا للدولة تاعنا حطي الرجل المناسب في المكان المناسب، d'accord. او احنا نقولوها ونعاودوها، jamais كنا contre البلاد، و jamais رانا contre البلاد، و jamais راح نكونوا contre البلاد. حطها في ريسانكم مليح، الجزائر تمشي في الدم الشيخ. احنا ما نبيعوش بلادنا، احنا ما نبيعوش، jamais نبيعوا بلادنا، احنا jamais نكونوا عملاء. احنا يصرى واش يصرى، الماء خبز والماء والراس في السماء، اقسم بالله ما نبيعوا بلادنا احنا. واحد ما يقدر يشرينا الشيخ ابن قصدير، احنا ما يشريوناش احنا. وصادي تاعك اللي يتشبي لك ما يقدرش يتشبي لنا، يعرفنا مليح مليح، sinon ما يبعثلكش الدواسه تاعنا، كون ما نقيسوهوش ما يبعثلكش الدواسه وتتهمنا احنا باخذ اموال. اعطينا الدلائل بلي خدينا اموال، اعطينا les preuves، احنا نعطيوك les preuves. 3 سنوات في الاتحادية، اعطيني مشروع الرياضي اللي داروا، اعطيني الفئات السنية، اعطيني المنتخب النسوي، اعطيني الوعود اللي وعدها، وين راحوا؟ واحد يحب البلاد يقول له oui السلام عليكم، هاي نحي المنصب تاعك، 3 سنوات ما درتي والو، انت جيب الجديد. كون جيتي صح تحب البلاد جيت تدافع عليه على الشقة تاعو في باري، وخلي الشركة اللي قافلها، وخلي اني شام انا حاب ندخل، كون ندخلوا السياسة دوك نجيب لك الملف تاع صادي كامل، دوك ندير فيديو ونبعثوا للناس في الخاص تفرجوا صح واش كان يدير صادي، الناس واش كانت تدير في تبييض الاموال، ها كيفاش السلعة تطلع لفرنسا وتعاود ترجع للجزائر وتتفاكتيرا بالاورو والاورو يطلع لفرنسا، او نعرفوا القوالب هذه كاملة. انا حابين نقعدوا في الرياضة برك. هذا هو خالتي ال nominé تاع الليلة خائن. حبيت نتم المشروع تاع بلادي تاع غار جبيلات، ومن حقي كجزائري. خاوتي اسمحوا لي اليوم ما كانش رياضة يا خويا، اعطونا رايكم في التعليقات، غدوه شوفوا لنا شكون يكون nominé. سلام عليكم.